وسهلا فيكم من جديد. في هذا الدرس بنتعلم عن الموكب، أنواعه، فوائده واستخداماته باستخدام برنامج الأدوبي فوتوشوب. ولو ما تعرف للفوتوشوب أو ما عندك البرنامج بقول لك عن بديل بعد لحظات. بداية، الموكب هي طريقة عرض تستخدم لعرض الهوية أو العلامة التجارية، ما يسمى بالبراند ايدنتيتي، بطريقة واقعية، سواء كنت بتشتغل لنفسك يعني بزنس خاص فيك أو لما يطلب منك عميل، فتعرض له التصاميم سواء كانت لوجو، فواتير، بزنس كارد، أوراق مراسلات، أختام، آيديز، أكواب، منيوز، بروشورز، حتى ملابس، بطاقات الدعوة، الباكيجينج أو العلب، تطبيقات الجوال، تصميمات المواقع وغيرها كثير، وحتى طريقة الطباعة لو كانت بارزة أو محفورة. فهي بتعطيك فكرة وتصور كامل عن كيفية ظهور المنتج النهائي، لأنه بيساعدك على التصور. فمثلا تحط اللوجو أو الشعار على لوحة المحل، أو بعد الانتهاء من تصميم غلاف الكتاب تحطه على شكل كتاب في رف، أو تصميم تطبيق جوال تحطه على آيفون، وغيرها الأمثلة كثير. هذا الفيديو بنقسم القسمين. الجزء الأول بنشوف كيف ننزل ملفات البي اس دي اللي هي ملفات الفوتوشوب للموكب جاهزة من النت، ونعدل عليها بطريقة جدا سهلة وبسيطة. في مواقع كثيرة جدا جدا تقدر تنزل منها التمبلتس لهذه الموكب مجانية، وطبعا كالعادة جبت لكم أفضل المواقع وحطيت لكم الروابط في وصف الفيديو، وفي مواقع بفلوس تقدر تشتري منها لو تحب. الجزء الثاني بنتعلم نسوي هذا الموكب بأنفسنا من أي صورة نختارها من الإنترنت. أما لو كان مالك في الفوتوشوب أنصحك باستخدام موقع اسمه كانفا. لو ما تعرف عن الموقع ممكن تشوف هذا الفيديو اللي ظاهر لك على الشاشة، وحطيت لك الرابط في الوصف، بيعطيك تصور كامل عن الموقع والأسعار والاستخدامات. أما لو تعرف عن الموقع، في آخر فيديو نزلته عن كانفا شرحت فيه طريقة استخدام الموكب جدا سهلة وبسيطة، تسويها بضغطة زر. الرابط ظهر لك الآن على الشاشة، وحطيت لك الرابط في وصف الفيديو لو تحب تشوفه. خلونا الآن ننتقل للفوتوشوب ونشوف الخطوات العملية. الطريقة الأولى وهي الأسهل، إنه زي ما قلنا تنزل هذه التمبلتس للموكب كملفات BST جاهزة من الإنترنت. ولو عندك الفوتوشوب ممكن تستخدم التمبلتس اللي أصلا موجودة في الفوتوشوب. لو ضغطت على كنترول N أو رحت للفايل وبعدها ضغطت على نيو ورحت من عند برنت أو حتى فوتو، تحت كل كاتيجوري أو تحت كل تصنيف في مجموعة من التمبلتس الجاهزة اللي تقدر تختارها وتضغط على كرييت وتبدأ تشتغل فيها. يعني هذا في فريمات الصور، لكن لو رحت للبرنت بيجيب لك موكبس مخصصة للبرنت. هذا كتاب أو آرت وإلستريشن، في مجموعة من الموكبس تقدر تستخدمها من هنا، فهو مقسم لك إياها ممكن تستخدمها. أما لو تبغى تنزل من الإنترنت ممكن تفرج على الأشياء المجانية اللي موجودة، ولو عجبك شيء تختاره، أو أنه ممكن تروح تبحث بالسيرش بار من هنا مباشرة بحيث أنه يطلع لك النتائج اللي تبحث عنها أو الموكبس اللي بتدور عليها. وممكن تستخدم هذا الفلترز علشان يقلل من نتائج البحث. فلو مثلا بنبحث عن بزنس كارد، نكتب هنا بس بزنس كارد ونتفرج على النتائج الموجودة. كل هذه الموكبس مجانية تقدر تستخدمها. فلو مثلا عجبنا هذا البزنس كارد ممكن نضغط عليه ونختار على فري داونلود. بعدها انزل لين نهاية الصفحة، هنا بيجيب لك صور فيها شكل الموكب كيف، هنا حجم الفايل ونوع الفايل، بس اضغط على داونلود. أول ما ينتهي التحميل اضغط على الملف، بعدها اختار ملف الفوتوشوب، اضغط عليه دبل كليك عشان تفتحه. بوريكم البزنس كارد اللي أخذته، بس نبي نستخدمه كتمبلت، اخترته من كانفا. مجرد تجي على التمبلت وتختار أي واحد من البزنس كاردز، بعدها تضغط على داونلود وتغير من البرنت، تغير من الPDF تختار PNG، وبعدها تضغط على داونلود. وأحب أذكرك بالعرف فونت جوجل كروم اكستنشن اللي تكلمنا عليها في فيديو سابق. مجرد انك تجي وتضغط عليها لو انت ضايفها كاكستنشن وتروح للموكبس، بيوريك مجموعة كبيرة جدا من المواقع اللي تقدر تنزل منها موكبس مجانية. اتكلمنا عن هذا الاكستنشن ومجموعة كبيرة من الاكستنشنز اللي تهم الديزاينر موجودة الآن على الشاشة، وحطيت لك الرابط في وصف الفيديو لو تحب تطلع عليه. لما فتحنا التمبلت الملف الفوتوشوب بتكون عندنا مجموعة من اللايرز. لو تبغى تشوف اللايرز بصورة أكبر
اضغط على الرايت كليك واختار large thumbnail. بعدها احنا نبغى نغير هذه التو كاردز للتصميم اللي احنا سويناه، فاحنا نبغى نضغط دبل كليك على هذه الثمنيل. لا تضغط على الاسم، لانك لو ضغطت على الاسم دبل كليك بيسمح لك تسوي رينيم، لكن مو هذا اللي نبغاه. فانت تضغط دبل كليك على نفس هذه الصورة فبيفتح لك اياها. كل اللي عليك تسويه انك تجيب الصورة اللي فيها المعلومات اللي تبغى تحطها كأنها باك كفر او الفرونت كفر وتحطها مكانها. فمثلا احنا عندنا هذه الصورة اللي نبي نحطها مكانها، كل اللي علينا نسويه نسحبها لهذا الملف. لو في فرق بالسكيل نقدر نسوي ريسكيل او ترانسفورم. ممكن نضغط على هذا نضغط على هذا الاختيار اللي هو شو ترانسفورم كنترولز ونسحبها، او انه تضغط على طول مباشرة لو مو متفاعل عندك هذا الاختيار بس تختارها. لو هذا مو متفاعل تضغط على كنترول تي وبيجيب لك نفس الكنترولز وتتحكم فيها. وفي طريقة أخيرة ممكن تروح انت مسوي سيلكت لنفس اللاير، تروح على الإديت وترانسفورم وتضغط على سكيل، بس الأسهل انك تتعود على الشورت كاتس. بعدها سوي لها ترانسفورم بالطريقة اللي انت تشوفها مناسبة. بعدها مجرد انك سوي سيف كنترول اس، او روح من فايل وسوي سيف، وبعدها اضغط على سيف من هنا، وبعدها سكر الملف. لو رجعنا للملف الأصلي بنشوف انه غير لي هذه البطاقة. نغير الثانية، نروح له نضغط دبل كليك وبنفس الصورة نروح لهذا البزنس كارد ونسحبها مكانها ونسوي لها ترانسفورم بنفس الطريقة، كنترول تي ونسحبها بالمكان اللي احنا شايفينه مناسب. ممكن نحطها بنفس البوزيشن للكارد اللي احنا سويناها الثانية، انها تكون في النص. كل اللي علينا نسوي سيف وكنترول دبليو عشان نسوي كلوز. نرجع للملف لسه ما زبطنا هذه الصورة، نضغط بس دبل كليك نرجع لها لانه في الاطراف الزرقاء بانت معانا، بس نكبرها شوية زيادة نحطها بالمكان المناسب وسوي كنترول دبليو عشان يسكر. ايوه سيف ونسكره. فصارت عندي هذه التو كاردز. لو تحب تغير الباك جراوند بكل سهولة نضغط دبل كليك على هذا اللون. ممكن نستخدم هذا الدروب ونختار لون من هنا لو عجبنا اللون. اوكي، كذا نكون خلصنا الطريقة الأولى. الطريقة الثانية انه لو نزلنا اي صورة من الانترنت نفتحها في الفوتوشوب ونبغى نستخدمها كموكب، نسوي كذا بخطوات جدا سهلة وبسيطة. مثلا احنا عندنا هذا الجوال ونبغى نحط فيه هذا التطبيق. فالخطوات، الشيء الأول إنه إحنا نبغى نرسم مستطيل مكان هذا الجوال. إما نضغط حرف اليو أو إنك تروح وتختار واحد من هذه الأشكال. لو تبغى تغير بين الأشكال في الفوتوشوب تضغط على الشيفت ويو فيغير لك بهذه الأشكال. شوف الصورة من هنا. فإحنا نختار المستطيل ونبدأ بالرسم. نسوي كنترول بلس علشان نرسم. بعدها نرسم مكان المستطيل. سوال الأجز راوند نشيلها من هنا نحطه 0 فصارت كذا. زوم اوت. بعدها نختار الفي او الموف تول ونحرك ونسوي له روتيت. نسوي له بليس بهذا المكان علشان نشوفه بصورة اوضح. نقلل الاوباسيتي. ممكن نضغط على شيفت. هذا الشكل سهل لأنه مستطيل، لكن لو أنت عندك أي شكل معقد تقدر تروح وتختار على نفس الزوايا وبعدها تسوي له ترانسفورم. يعني لو عندنا مستطيل نضغط على حرف اليو وبعدها عندك زوايا تقدر تروح وتختار على هذه الزوايا، تضغط من هنا وتضغط على ترانسفورم وتختار من هنا اما روتيت او لو تبغى مثلا تسوي ترانسفورم بطريقة ثانية مثلا ديستورت وتسحبها. هذا لو كان الشكل عندك مو مستقيم، لكن احنا في هذه الحالة ما احتجنا، سوينا روتيت عادي. فنحذف هذا الشكل. الحين الخطوة الثانية نرجع الأوباسيتي زي ما كانت.
بما أنه حطيناه صح بنفس المكان. نضغط على هذا اللاير ونضغط في الرايت كليك ونسوي له convert to smart object علشان يصير نفس المثال السابق، إنه لو ضغطنا دبل كليك على المكان يفتح لي إياها بصفحة ثانية. الشيء اللي بنسويه نروح للآب وناخذ هذه الصورة ونسحبها بنفس المكان، بعدها نسوي لها روتيت نحطها بهذا المكان. ممكن نقلل الأوباسيتي للصورة عشان نقدر نحطها فوق المستطيل بالضبط. بعدها عشان ما يكون عندي أي زوايا طالعة زي هنا صار أكبر منه، نروح لهذا اللاير ونضغط كنترول على نفس هذه الثمنيل فحدد لي حوالينها. بعدها نبغى نعكس التحديد، نقدر نروح من سيلكت ونختار انفرس أو إنه نشوف الشورت كت من هنا شيفت وكنترول وآي. بعدها نسوي ديليت، فحذف نرجع لللاير اللي احنا بنحذف منها، بعدها نضغط على ديليت فحذف لي الأجزاء اللي ما أبغاها، فنسوي كنترول دي عشان يسوي لي دي سيلكت، وبعدها نسوي سيف للملف نفس المثال السابق ونسوي كلوز. سوينا سيف بكنترول اس، بعدها نسوي كلوز بكنترول دبليو. كل هذه الشورت كاتس لو ما تبغى تستخدمها تقدر تجي وتختار من هنا السيف، فنسكر الملف ونرجع للملف الأصلي. بنشوف إنه هنا بس نسينا نرجع الأوباسيتي زي ما كانت، نضغط دبل كليك ونرجع الأوباسيتي لهذه الصورة الكاملة. بعدها نسوي سيف مرة ثانية كنترول اس كنترول دبليو، سكرناها رجعناها وصارت عندي بمكان الجوال. ممكن تتساءل إنه ليه ما أحط الصورة أسهل لي بدل ما أسوي المستطيل ولسه أسوي convert to smart object بعدها لسه أسوي روتيت لنفس الصورة. صح هذه البروسيس شوي بتطول، لكنها أسهل لك بعدين لو حبيت أنت تستخدم هذا الموكب لأي صورة ثانية. كل اللي بيكون عليك تسوي إنك تسوي دبل كليك على هذا المستطيل وتسوي ريبليس لأي صورة أنت تبغاها بعدين. وبكذا نكون تعلمنا كيف نستخدم التمبلت جاهزة من الإنترنت ونغير فيها بحسب رغبتنا، وعرفنا الطريقة الثانية اللي من خلالها نقدر نستخدم أي صورة من الإنترنت ونعرض أعمالنا بطريقة احترافية. وأكيد لو بتتعامل مع عميل بيكون أسهل عليه يتخيل التصميم والنتيجة النهائية، وبيساعده يتخذ قرار، وبيساعدك أنت تاخذ الأبروفل أو الموافقة أسرع وتتلاشى نقاط سوء الفهم. تركت لك الملفات اللي استخدمتها في هذه المثالين في الوصف لو تحب تستخدم هذه الأمثلة. ونفس ما قلت لكم في البداية حطيت لكم مجموعة من الروابط المواقع فيها موكبس مجانية تقدر تنزل منها. وفي النهاية لو عجبك الفيديو لا تنسى اللايك وتشترك في القناة، ولو عندك أي سؤال أو اقتراح اكتب لي في التعليقات أو تواصل معي من خلال مواقع التواصل، واكتب لي لو في شيء معين حاب تتعلم عليه وأقدر أساعدك فيه يكون له درس مخصص. وأخيرا أحب أكيد أشكرك على المشاهدة، نتقابل في درس الأسبوع القادم، في أمان الله.